شوفوا لي هاد الجلابه بالشال ديالها ديال هماويه اختي، تقدري هكا تمشي معروضة بيها بالسلهام ديالها. ها هو البنات فيه قبيب اللور، شوفوا بالشال ديالها. انا بعدا حمقاتني البنات. شوفوا لي هاد الجليليبه والشال فن يا البنات، عرفتي عندها شي جلالب واعرين. شوفوا يا اختي، قلت لك الشيلان موجودين، التكاشط، القفاطم، كلشي كاين. شوفوا اين وحده عجبتكم باش ناخذها ليا انا. شوفوا لي هذه، شوفوا لي هاد ال noir كتجي واعرة. شوفوا شنو فيها لتحت. هاد الجلابه راه بالسلهام ديالها. قولوا لي واش ناخذ هاد اللون. المهم انا غنلبس لكم دابا شي لوينات وعاد نوريكم. شوفوا يا البنات، شوفوا يا اختي، شوفوا الثوب عاوتاني الشال من عندها، كلشي غتجي تاخدي جليليبه وتاخدي وطايح. شوفوا كي داير، هذه ما فيهاش سلهام. دابا قولوا لي اللون اللي جا معايا. شوفوا ها انتم الثوب طايح واعر، وحده كتنسيك في الاخرى. شوفي دايرين كيحمقوا الجليلبات. هذا راه بالسلهام ديالها. شوف انا لبس لكم السلهام اختي عاوتاني. البنات اللي عجبتكم سكرينيها ودخلوا عندها، ولا جيو عندها بنات قنيطره جيو. شوفوا يا اختي، وحده كتنسيكم في الاخرى. واخا طولت عليكم فيديو ولكن راه غتخضروا عويناتكم. شوفي هذه بالقفطان ديالها هماويه. قلت لكم الشال نتوما، شوفوا انا كندير الشيران هكا كناسقكم، نتوما غتختاروا الشال اللي بغيتو نتوما، اللي غيجي لكم مع البشرة ديالكم واللي غيجي لكم مع. شوفوا هذيك دايرة وكتحمق البنات. والثوب بلا ما نهضر لكم على الثوب، غتجيو قيصي. هذا الواتساب البنات الا بغيتو تواصلوا معاها، الصراحة عندها جلبات زوينين. وهذا الانستا.